مين قتله؟ مو الحمد لله وصلتوا هنا بخير وسلامة. مين قتله مين؟ مو الحمد لله طلعت بخير. هي بنتي صار 4 ايام ما قدرت تاكل، تراجع. أمرن أمرن بتفتسين. هي 4 ايام لا في دواء لا في شيء. اخر شيء انا خلص بموت اولادي واحد ورا الثاني. دائما سخوني، صار لي اسبوع سخوني ما في ادوية. الحمد لله، الله يحميكم، الله ينصركم. لا بوسكم كليتكم الكل. لا معنا داعش، معنا داعش. اقتلوا داعش يلعن ابوهم. لا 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 السلام عليكم. اي مساعدة، اي مساعدة. يلا يلا بابا، يلا فوت فوت فوت. تعال بابا تعال، الله يعطيك. جيبوا الاولاد، جيبوا الاولاد الصغار. الله يخلينا اياك يا الله يخليك، الله يحميك. امين. الله يحميك. الله يحميك. الله يحميك.